السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. اليوم غادي نتعرفو على الدرس ديال لي ديسكور ديريكت اي انديريكت، ونتعرفو على الفوارق اللي كاينة بيناتهم. نشوفو لي موديفيكاسيون تومبوريل دي فيرب، يعني كيفاش كيكون في الديسكور ديريكت كيفاش كيصبح في الديسكور انديريكت، يعني لو طون ديال الفيرب. إلا كان في البريزون أو في لامبارفي كيصبح في لامبارفي. إلا كان في الفيتير كيصبح كونديسيونيل بريزون. إلا كان فيتير انتيريور كيصبح كونديسيونيل باسي. إلا كان باسي كومبوزي أو لا باسي سامبل كنستعملو بليسكو بارفي. إلا كان سيبجونكتيف بريزون كنستعملو سيبجونكتيف امبارفي. يعني هادو كيفاش كيكون في الديريكت وكيفاش كيولي في الانديريكت. إلا كان كونديسيونيل بريزون أو لا كونديسيونيل باسي كيبقى كيما هو. إلا كان في لامبيراتيف كيصبح سيبجونكتيف بريزون ولا انفينيتيف، يعني على حسب السياق ديال الجملة. هادو لي موديفيكاسيون تومبوريل دي فيرب. نفوتو ونشوفو لي زيكزامبل. اكزامبل ديال البريزون ملي كيولي امبارفي. il m'a dit je vais bien. كيفاش كتصبح il m'a dit qu'il allait bien. كما كنلاحظو لو فيرب aller اللي هو في je vais أصبح في l'imparfait. aller qu'il allait كما كتلاحظو الألوان مختلفين باش يبان لا ديفيرونس بيناتهم. نفوتو المثال الثاني. الفيتير devient conditionnel présent. il m'a dit je téléphonerai etc. يعني quelqu'un أو يمكن له ديرو شي سيجي. كيفاش كتصبح il m'a dit qu'il téléphonerait. كما كتلاحظوا التليفونغي كانت فيتير أصبحت كونديسيونيل بريزون. مثال الثالث فيتير انتيريور كيصبح كونديسيونيل باسي. il m'a dit nous aurons terminé la chambre avant de venir. كيفاش غيصبح داك الفعل il m'a dit qu'ils auraient terminé la chambre avant de venir. كما كتلاحظوا الفيرب كان في الفيتير انتيريور فأصبح كونديسيونيل باسي، يعني ملي بدلنا الديسكور. نشوفو الباسي كومبوزي كيصبح بليكو بارفي، يعني il m'a dit j'ai tout vendu أصبحت il m'a dit qu'il avait tout vendu. الفيرب est vendu أصبح avait vendu، يعني كان باسي كومبوزي فأصبح بليسكو بارفي. يعني هادو منين بدلنا الديسكور. هادو بالنسبة لي موديفيكاسيون تومبوريل ديال لي فيرب. يعني هنا شفنا غير التغيرات التي تطرأ على الأزمنة ديال الأفعال. نفوتو ونشوفو تغيرات أخرى اللي هي لي موديفيكاسيون دي ماركور دو طون et de lieu. Aujourd'hui تصبح ce jour-là, hier la veille, demain le lendemain, dans quelques jours plus tard. jour أو la semaine أو la mois prochain يصبح jour أو la semaine أو le mois suivant. ici تصبح لا أو لا là-bas. نشوفو المثال للتوضيح.
مثال يكون متعلق aujourd'hui ملي كتصبح ce jour là. Nada pensé je vais faire les courses aujourd'hui. Nada pensé qu'il allait faire les courses ce jour là. كما كتلاحظوا باللون الأخضر أصبح aujourd'hui أصبحت ce jour là. كما كتلاحظوا أيضا التغيرات حتى ديال لي بيرسون و لي فيرب راني دايرهم اون ايطاليك حتى هما تغيروا بحال في أصبحت ألي و جو أصبحت إل. نفوتو ونتعرفو على متغيرات أخرى وبالضبط غادي نتعرفو على لي موديفيكاسيون دي برونون بيرسونيل اي تونيك. جو تصبح إل أولا إل. تي جو. فو جو أولا نو. نو تصبح إل أولا إل. موا تصبح لوي أولا إل. توا تصبح موا. يعني ملي كنبدلو الديسكور يعني داخل الجملة. نشوفو مثال متعلق بالجو. أنا ما بغيتش نكثر الأمثلة يعني مثال للتوضيح فقط. جو مع إل. Il m'a dit je suis là. تصبح il m'a dit qu'il était là. كما كتلاحظوا جو أصبحت il. كما كتلاحظوا اون ايطاليك يعني كلمة مايلة. عندنا سوي أصبحت إيتي يعني الفيرب إتر حتى هو تغير كان في البريزون أصبح امبارفي. وهذه قاعدة تكلمنا عليها في الأول. نفوتو ونشوفو تغيرات أخرى. لي موديفيكاسيون دي بوسيسيف يعني ديال الملكية. طون و فوتر كيتغيرو كيوليو مون و نوتر يعني طون تصبح مون و فوتر تصبح نوتر. فو تصبح نو أولا مي. مون تصبح سون. ما سا. لو ميان يصبح لو سيان و لو تيان يصبح لو ميان. à toi le mien. à moi à lui. يعني هادو لي موديفيكاسيون لي بوسيسيف ما بين الديسكور ديريكت و الديسكور انديريكت. نشوفو مثال للتوضيح. طون تصبح مون. il m'a dit je n'ai plus ton livre. تصبح il m'a dit qu'il n'avait plus mon livre. كما كتلاحظوا باللون البنفسجي طون أصبحت مون اللي هي باللون الأخضر. ومتغيرات أخرى جو أصبحت il و إي فيرب أفواغ في بريزون أصبحت أفي اللي هو في لامبارفي. كاين حتى الفرق ديال المزدوجتين اللي ما تكلمتش عليه. كيكونوا مزدوجتين كيتحيدوا. نفوتو ونشوفو تغيرات أخرى اللي هي لي موديفيكاسيون لي ديمونستراتيف. سو يعني ديال الإشارة التغيرات ديال الإشارة. سو تصبح سو الكلمة المعنية اللي هي ديك 3 نقط كلمة كتكون تما اللي تكون عندنا في السياق. لا سيت كتولي سيت لا. نشوفو المثال للتوضيح. سيت مع سيت لا. il m'a dit je n'ai plus ce livre. تصبح il m'a dit qu'il n'avait plus ce livre là. هنا داك الكلمة كانت هي ليفغ. وكما كتلاحظوا سو أصبحت سو لا. والمتغيرات الأخرى ديال جو مع إل و إي مع أفي. نفوتو نشوفو تغيرات أخرى اللي هي لي موديفيكاسيون دي كيسيون يعني ملي كيكونوا أسئلة. ملي كتكون عندنا إسكو تصبح سي
ملي كتكون عندنا كيسكو تصبح سوكو، كيسكي سوكي، كيسكي أولا كي تصبح كي. Les questions inversées si. Les questions directes ne commençant pas par est-ce que garde le pronom interrogatif. يعني les questions اللي ما كيبداوش ب est-ce que يعني اللي كيبداو بأدوات استفهام أخرى بحال كومون أولا أو ولا كون، هادو كنحتفظو بداك البرونون انتيروغاتيف أولا أداة الاستفهام. لامبيراتيف كيصبح دو بليس لانفينيتيف ديال الفيرب. نشوفو مثال للتوضيح كذلك. كيسكي كيسكي كتصبح كي كما شفنا في القاعدة. il m'a demandé كيسكي كيسكي volontaire تصبح il m'a demandé qui était volontaire. كما كتلاحظوا كيسكي أصبحت كي. وكذلك للإشارة لو فيرب إتر كان اللي هو إي أصبح إيتي، كان يعني في البريزون أصبح في لامبارفي. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس بعد ما تعرفنا على لي موديفيكاسيون أو التغيرات أو الفوارق ما بين ديسكور ديريكت وانديريكت، يعني الفوارق اللي متعلقة بالزمان وبالمكان وبالأسئلة ولا لي كيسيون والإشارة والملكية كذلك. ومتبقى لنا إلا نقول لكم مع السلامة، على أمل اللقاء بكم في درس جديد وفيديو جديد. وما تنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد، واللي مازال ما تابوناش يتابونا. وإلى اللقاء.